صباح الخير، عاملين ايه؟ النهارده طالع معاكم في فيديو جديد احكي معاكم ايه هي الاسباب اللي خلتني اختار بقى بريطانيا بالذات وافضلها عن باقي كل الدول اللي انا كنت عايز اروحها زي هولندا والمانيا ودول كتيره. فخلونا نتمشى كده الحديقه جميله ونقعد فيها ونتكلم فيها على روقان على كل الاسباب وافضفض معاكم واقول لكم ايه اللي ميز بريطانيا بالنسبه لي وخلاني اشوفها ان هي احسن بلد في العالم ان انا استقر فيها. انا اول حاجه اخترت بريطانيا عشانها هي موضوع اللغه يا جماعه. موضوع اللغه ان انا اعيش في بلد اللغه بتاعتها لغه انجليزيه وما احتاجش ان انا اتعلم لغه جديده. انا الانجليزي بتاعي ما كانش حلو يعني الصراحه، كان تعبان وبتاع ثانويه عامه مصريه، بس مهما كان انا متعلم على الاقل الاساسيات بتاعته شويه او جرامر او حاجه. انا اتعلمت لغه تركيه والموضوع كان صعب جدا في الاول وعانيت وبتاع لحد ما اتعلمت اللغه وبقيت بتخيل مثلا ان انا اروح المانيا واتعلم لغه الماني من الاول واقعد احتاج ناس واكلم صحابي عشان يترجموا لي او يجوا معايا وحاجات من دي. فالموضوع لقيته مرهق جدا، فقلت لا، انا البلد اللي انا اروحها لازم أن تكون اللغه فيها لغه انجليزيه علشان انا اكون مستريح الصراحه وما اكررش ايه اللي حصل في موضوع تركيا تاني. شعوري ان انا من اول ما نزلت المطار وان انا لقيت كل حاجه حواليا لغه انجليزيه فقط، فده حاجه ريحتني جدا. اللي هو ايه ده، انا فاهم كل حاجه حواليا ومش محتاج حد يترجم لي. ومن اول يوم مثلا اتوه اكلم حتى عامل نظافه، اكلم اي حد قدامي في الشارع ايه ده يعرف يكلمني واتفاهم معاه. طبعا الاكسنت اول ما جيت طبعا في صدمه كبيره وبحكي لكم على الموضوع ده، بس مهما كان هتقدر تتعامل بنفسك وهتقدر تتحرك. وهنا محترمين جدا في اللغه، يعني لو انت مثلا اللغه بتاعتك مش اللي هي كويسه، يعني مش هقول لك اللي هو بيرفكت مثلا، لا اللي هي مش كويسه بس انت بتقول كام كلمه وبتمشي نفسك، يعني الدنيا تبقى حلوه. لو واحد بريطاني شافك بتتكلم انجليزي وحتى ضعيف وبتتكلم غلط، مش هقول لك ضعيف وخلاص، بيفهم منك اللي هو عايزه. هم هنا بالذات لان هم انجليز هم فاهمين كويس ان هم بيتكلموا لغه واحده اساسا بس، فانت بالنسبه لهم حاجه مبهره لما تيجي تقول له انا اسف مثلا لغتي وحشه ولا حاجه. يا عم احنا بنتكلم لغه واحده بالعافيه، انت كده جامد وبتتكلم لغتين ولا ثلاثه. فبيحترموا جدا تعلم اللغات يعني، وانك بتحاول تتكلم لغتهم. فبعد موضوع اللغة ده يا جماعة، تاني حاجة وهي يعتبر من أهم الحاجات هي الدراسة هنا. الدراسة هنا تاني أفضل بلد في العالم في الدراسة، يعني الجامعات هنا والشهادة من بريطانيا سمعة. فكوكوا بقى من النظام هنا عامل ازاي، ده اللي بحكي لكم عليه لأن أنا لقيت نظام تعليمي مختلف تماما. في ناس ما بيعجبهاش وناس بيعجبها، بحكي لكم من التفاصيل ديت اللي كله يقدر يعترف بيه، محدش يقدر ينكره إن أي شهادة من هنا من البلد ديت بيضرب لها تعظيم سلام في أي مكان. بالذات يعني أغلب على فكرة الطلبة الدوليين حتى اللي بيجوا بريطانيا ان هم يدرسوا ما بيحبوش يكملوا هنا، عشان لما بياخدوا الشهاده من هنا ويروحوا بلدهم او اي بلد تانية بيتعاملوا معامله جميله جدا علشان هم شهادتهم من بريطانيا. حته ان انت معاك شهاده من بريطانيا فموضوع جميل جدا، وطبعا الدراسه باللغه الانجليزيه فده بتكون ميزه كبيره جدا لي. فحبيت انا زي ما قلت لكم في اخر فيديو يعني اللي هو طالما انا كده كده متغرب وبعيد عن بلدي وبعيد عن اهلي فخلينا نتغرب يعني في احسن مكان وكده. صح يا جماعه، انا عايز افكركم بس ان اغلب الناس اللي بيتفرجوا على الفيديو مش بيكونوا مشتركين في القناه، فلو بس تسمحوا ان انتوا تعملوا اشتراك في القناه، عشان في ناس بيتفرجوا على الفيديو بينسوا بس يعملوا اشتراك في القناه، عشان ده بيساعد ان الفيديو يظهر لناس كتير. ندخل لنقطة تانية في موضوع الأسباب يا جماعة، وهي موضوع الأمن والاستقرار والسياسة. حتة آخر فترة وآخر سنين في تركيا موضوع السياسة بدأت تلخبط ويحصل مشاكل، وتسمع عن قرار ترحيل عرب أو قرار ترحيل لاجئين أو وقف إقامات أو وقف أوراق. اللي عجبني أكتر هنا إن صراحة البلد مستقرة أكتر سياسيا وأمنيا. إحساسي الصراحة بالأمان الصراحة ده أهم بكتير. إن أنت إيه موضوع إن أنت خايف إن أنت إقامتك ما تتجددش، يحصل معاك مشكلة، حوارات من ديت، ده موضوع مرعب. اللي عايش بره مصر هو هيفهم جدا النقطه ديت. يعني انت كل رابطك بالبلد اللي انت عايش فيها بره مصر هي موضوع الاوراق. هتفهم ايه ده، انا موضوع الاوراق انا لازما الاقامه تبقى جديده، طب التواريخ والحاجات دي. فمن هنا من اهم الاسباب الصراحه هو موضوع الامان الاستقرار. قاعد في بلد مش اللي هي هترحلك او ان هي تلغي لك اقامتك مره واحده وحاجات من ديت. هي طبعا في حبه مشاكل مش اللي هي احسن حاجه، بس مقارنه بتركيا بالنسبه لي انا شخصيا امن بكتير، وده عامل نفسي كبير جدا عليا، فده يخليني اعيش مستريح اكتر الصراحه. لان اهم حاجه نفسيه الواحد، وده بيساعدك في الدراسه والشغل وكل حاجه يعني.
العنصرية بقى يا جماعة دي نقطة من أهم النقط اللي برضو سافرت عشانها أو حبيت إن أنا أختار بريطانيا عشانها. بعيدا عن تركيا بقى بدون ما ندخلها في المقارنة تاني، هنقارن حتى بريطانيا باقي الدول بتاعت أوروبا. باقي الدول بتاعت أوروبا مثلا زي السويد والنرويج وحتى هولندا أوقات، أو ألمانيا سمعنا عنها مؤخرا. يعني موضوع خطف الأطفال فيها موضوع مرعب. أنا لسه وحيد ولسه مش متجوز وكده، بس أنا الصراحة بحب إن أنا أخطط للمستقبل. فأنا مش مسافر إن أنا أعيش لي سنتين ثلاثة وبعدين أرجع، لا أنا مسافر إن أنا أعيش يعني ان شاء الله عمري الباقي لحد ما الله اعلم اعيش قد ايه. المهم موضوع العنصريه وموضوع انك تربي اولادك في بيئه امنه شويه، ده الصراحه موضوع يعني مثير للاهتمام جدا. فانت بالذات لو واحد يعني كمسلم انت هتقعد تفكر كتير انهي بلد احسن وكده. فلقيت ان بريطانيا هي يعتبر احسن بلد في اوروبا في موضوع المسلمين والناس، وهنا في حريه جميله جدا. عادي تلاقي مثلا وانت رايح صلاه الجمعه او صلاه العيد وكده، تلاقي معاك مثلا ناس من ليبيا ملبسين عيالهم وبناتهم عادي الطرحه وهم اطفال، بس اللي هو ايه للصلاه يعني، وملبسين ولادهم الجلباب والحاجات يعني الزي التقليدي بتاع الباكستانيين والليبيين وكل بلد. والموضوع الصراحه بيكون مبهر جدا. ما تسمعش لا احنا هناخد ابنك علشان مثلا لبسته كذا كذا او علمته كذا كذا، لا الموضوع بيكون حر. وهنا محترمين الاسلام لان هو من زمان قوي، يعني مثلا مش زي بلاد اوروبيه لسه الناس المسلمين بيعفروا فيها عشان الاسلام ياخد وضعه شويه ولا حاجه. الصراحه الباكستان والهنود جم هنا من زمان جدا، وهم ليهم الفضل الكبير ان المسلمين يكونوا عايشين مستريح كده هنا وموجودين في كل مكان، لو حتى محجبات. بالعكس كمان انا والله بشوف منتقبات في المدن الكبيره زي مانشستر وبرمنجهام والمدن دي. فمش هقول لكم مثلا الحجاب، لا انا بقول لكم على النقاب نفسه كمان موجود، مش زي فرنسا مثلا او دول تانية السويد وحاجات من دي اللي هي بتقعد تحظر وتمنع. لا انا عادي يعني هنا تلاقي حتى المسلمين شغالين في اماكن حتى رسميه عادي، واللي هم بيستقبلوك كموظفين وكده. الدنيا عاديه، ما تحسش فيها بالتفرقه. هي طبعا في يا جماعه تفرقه وفي عنصريه، وهبتكلم معاكم على عيوب بريطانيا في فيديو لوحده ان شاء الله. بس انت بتتكلم على نسبه زي ما انا قلت. برضو تركيا انا سبتها عشان فيها عنصريه، وكل بلد فيها نسبه، بس النسبه مش عجباني هناك. هنا برضو في نسبه، بس النسبه مقارنه بباقي الدول الاوروبيه هي يعتبر من احسن الدول اللي يختارها الواحد المسلم عشان يسافر ويعيش فيها، بالذات للاسر. يعني انا كشاب اساسا مش لاقي شباب كتير جم ونقلوا لهنا، لاقي اغلبهم عائلات عشان هم دولت اللي بيجوا يستقروا هنا. ولو لفيتوا الجروبات بتاعه الفيسبوك على الناس اللي هم عايشين في بريطانيا العرب، هتلاقي اغلب البوستات اساسا من ناس عايشين في السويد والنرويج والدول اللي هي الاوروبيه ديت والمانيا وكده وهولندا، وحتى معاهم جنسيات وعايزين ينقلوا هنا علشان هم شايفين ان هنا احسن للعائلات وللمسلمين وكده. فانا حبيت ان انا اخد الطريق يعني مختصر، بدل ما اروح بلد ثالثه بعد تركيا وبعدين اعيش فيها، ولما اتجوز واخلف اقعد افكر على بلد رابعه بقى ان انا انقل فيها عشان مناسبه. فحبيت ان انا يكون تفكيري للمستقبل اكتر، ودي صراحه خطوه انا شفتها ناضجه مني وحبيتها في نفس اللي هو انت مش باصص بس تحت رجلك زي شباب كتير عملوا، لا انت باصص لقدام. فكده انا محتاجش ان انا اقعد انقل بلدي اللي انا عايش فيها كل كام سنه يعني. والنقطه تانية يا جماعه تبع لنقطه وجود المسلمين والحريه هنا، هو انك هتلاقي مسلمين كتار ومصريين وعرب كتير وفي كل المدن. يعني هنا كل ما تروح مدينه بالذات المدن الكبيره اعداد مش طبيعيه ما شاء الله للمسلمين وكده، وهتلاقي كمان ليهم مساجد ومطاعم حلال وحاجات، فهم منتشرين في كل مكان الصراحه. فالموضوع ده بيريحك نفسيا، مش هتلاقي بقى صعوبه كبيره قوي انك تلاقي الاكل الحلال والحاجات ديت الا لو عايش في تاون صغيره. فدي نقطه يعني تتحسب كنقطه كبيره جدا. وكواحد مثلا عربي ولا مسلم عايز يعيش بره في اوروبا، فهو بيدور اول حاجه على النقط ديت من الحاجات المهمه، ان هو يلاقي بيئه ما يحسش فيها ان هو غريب قوي، ويلاقي فيها ناس مسلمين زيه، ويلاقي برضو اكل حلال وحاجات من ديت. نقطة من النقط التانية المهمة يا جماعة عجبتني برضو في بريطانيا، وهي العملة هنا الباوند الاسترليني. والباوند الاسترليني من أقوى العملات في العالم، حتى أعلى من الدولار وأعلى من اليورو. فحتة إن أنت تعيش في بلد عملتها كويسة، ده الموضوع برضو بيريحك نفسيا من ناحية الماديات. يعني أنت كل حاجة بتكون رخيصة قدامك. هي طبعا البلد غالية ماشي، بس بالنسبة لك كفرد إنك لما تيجي وتشتغل هنا وتقبض مثلا بالعملة اللي هنا، وبالذات كمان لما تسافر بره بريطانيا، الله هتلاقي ده العالم بقى رخيص بالنسبة لك. موضوع القوة الشرائية بسبب العملة ده حاجة جميلة. يعني انت تلاقي واحد مثلا عادي بيجيب له عربية هنا بتمن اسبوعين ولا 3 اسابيع شغل، ولا مثلا مرتب شهر يجيب له عربية عدلة شوية. موضوع جميل. تلاقي نفسك مثلا بتجيب الموبايل الحديث هنا براتب مثلا شهر ولا اقل من شهر، تجيب لك اللابتوب الحديث اللي هو مرتب شهر شهرين تحل الدنيا. فده حاجة جميلة. المعيشة غالية طبعا وده حاجة رخمة جدا، بس فكرة برضو انك تعيش بمرتب باوند استرليني او كده الموضوع صراحة جميل، بيريحك ماديا. بتلاقي ان انت اي
اي حاجه نفسك فيها بتقدر تجيبها، مش بتستنى تشتغل لك مثلا سنه سنتين علشان تجيب اللي نفسك فيه. فدي نقطه كبيره جدا الصراحه تتعدل بريطانيا. طبيعة بقى يا جماعة، الطبيعة عشان نتكلم عليها الصراحة مش هقدر أوفيها كويس. الطبيعة هنا في بريطانيا من أجمل البلاد في العالم اللي عديت عليها، بالذات وأنت مثلا راكب القطر. وأنا جاي النهاردة في الرحلة ديت، سبحان الله المناظر جميلة، تحس إن أنت في سويسرا حرفيا. المناظر تحفة، المناظر تحفة. تلاقي جبال، طبعا الجو هنا بيكون مغيم كتير ومعروف عن بريطانيا الموضوع ده، بس احنا هو دلوقتي في الصيف اهو ما شاء الله في شمس والدنيا حلوة والسماء فاتحة ورايا. ده ما بيحصلش دايما هنا يعني، بس الطبيعة جميلة. حتى في الشتاء والتلج بينزل وكده الدنيا بتكون شكلها جميل شوية. فبيهتموا هنا بالمساحات الخضراء، وهنا كل تاون صغيرة لازم يكون فيها بارك او لازم يكون فيها مساحة خضراء كبيرة عشان الناس يروحوها. فمهما رحت حتى لو مش عايش في مدينة كبيرة، عايش حتى في تاون صغيرة، هتلاقي جنبك حدائق كتير. يعني انا حاولت ان انا اشوف مدن كتيره جدا هنا في بريطانيا خلال الفتره اللي انا ما كنتش بنشر لكم فيها حاجه على اليوتيوب، ولقيت ان انا كل مدينه اروحها لازم يكون فيها بارك او اكتر او 2 أو 3 كمان. الموضوع تحفه. حتى فهم بيهتموا هنا الجانب النفسي برضو، فدي نقطه جميله جدا لبريطانيا. وفي نقطه الاخيره بقى يا جماعه او قبل الاخيره، وهي بساطه البلد. يعني النقطه ديت ما حسيتهاش في دول اوروبا او اغلبها، ان مثلا دوله زي المانيا والنرويج او الدول دي تحسها ان هي ايه، دول عاليه قوي قوي قوي، وانت لو رحتها تحس ان انت مثلا متخلف او ان انت ايه متاخر عن البلد ديت بسنين مثلا كتير، وتحس انت عايز تسابق الزمن علشان تبقى سايرهم ومعاهم وتتعلم، وتحس ان انت دايما ايه مختلف عنهم. هنا في بريطانيا تحس ان البلد بسيطه، زي ما انتم مثلا شايفين معايا من اول فلوج الاسواق في الشارع، الدنيا بسيطه. هنا بتتعامل بكاش عادي، ما فيش حد هنا بيقول لا لك صباح الفل، مش لازم يعني تتعامل بكارت. هنا يعني بتلاقي البلد مش اللي هي نظيفه واو الصراحه، زي حتى تركيا كانت انضف شويه من هنا، حاجه انا اتصدمت منها. هبقول لكم ديت ضمن الفيديو بتاع العيوب يعني ان شاء الله. بس الفكره اللي هو في حاجات كتيره بسيطه هنا لاحظتها في البلد. مثلا موضوع الانترنت هنا مش قوي. هو في الواي فاي قوي شويه وكده، بس في السيم كارد مثلا لما بتيجي تمشي بيه تفتح ال4 جي ولا 5 جي، اوقات كتير الشبكه بتقف والنت بيبقى ضعيف وبتاع. تحسش ان انت في بلد اللي هي واو. عندهم الطرق قديمه، مش اللي هم بيجددوها. الاسفلت لما بيحصل مثلا فيه تعديلات بيلحموا مكانه كده، فتلاقي عادي طريق الاسفلت فيه كذا لون، والارض قديمه، البيوت من زمان جدا. حس ان انت في بلد قديمه وهاديه كده ورايقه، وده اداني احساس هدوء كده نفسي. يعني ما حطليش ستريس، ما حطليش احساس اللي هو ان انا متغرب وان انا في بلد انا تايه فيها ومش عارف راسها من رجليها ومش عارف اعمل ايه، وانا حاسس ان انا مختلف عن البلد اللي انا فيها او متخلف. لا، حسيت ان انا من اول فتره اللي هو انا حاسس ان انا في بلد عاديه بس اللغه تانية، واللغه ديت انا عارفها شويه. بس اللي هو فكره ايه، خلاص انت يا ادم في بلد عاديه، مش اللي هو انت محتاج تتعلم كل حاجه وتسال على كل حاجه بسيطه يعني حواليك. حتى لما تيجي تقدم على حاجه النظام مش اللي هو واو او كل حاجه اللي هي مودرن قوي. لا، البلد قديمه وده متمثل في حاجات كتيره. يعني مثلا عديت على اماكن شغل لقيت الناس اللي شغالين فيها مثلا مش لازم بيبصموا، لا عادي هو داخل بيكتب بيمضي اسمه في الدفتر وبيمضي الساعه اللي دخل فيها واللي خرج فيها. وده في اماكن كتيره، مش لازم اللي هو السيستم الواو اللي هو بقى الموضوع بالدقيقه والحاجات ديت. الدنيا بسيطه. ده احساس الصراحه حسسني هدوء كده شويه. عارف الصدمه اللي انت بتكون جايه لك اول ما تسافر كده وانت خايف من كل حاجه حواليك انها مختلفه عنك، بس البلد بتقول لك يا عم اهدى يا عم، الموضوع مش مستاهل ده كله. اخر نقطه حابب اتكلم فيها بقى واللي هي تصدمكم جدا، وهو انا جيت هنا عشان ادرس ايه. الصراحه يا جماعه انا فضلت فتره طويله مشتت جدا وحاسس ان انا ماشي في اكتر من طريق. ماشي في طريق الطب اللي انا كنت بدرسه في تركيا، خلصت 4 سنين وسنه لغه ومش عارف ايه وحاجات من ديت، وطريق كويس اللي هو العلاج الطبيعي، وطريق السباحه ان انا برضو كمدرب سباحه ولايف جارد برضو شغلانه كويسه ومرتب كويس. موضوع السوشيال ميديا واليوتيوب والبتاع طيب، وده برضو ممكن يجيب لي عائد كويس بعدين بعد مثلا سنه سنتين حتى، بس لو محتاج ان انا اشتغل يعني اكتر عليه. بس اللي هو لقيت ان انا في كذا طريق، وان وانت ماشي في كذا طريق هتكون مشتت جدا. وانا لو حطيت مثلا كل جهودي اللي بحطها في الطرق ديت في طريق واحد بس هعمل نجاح اكتر واسرع كمان. الصراحه القرار دوت اخد معايا سنه ولا سنتين كمان، بفكر من زمان قوي في الموضوع دوت. والحمد لله بعد استخاره طبعا واستشارات كتير من الناس قررت واخترت ان انا اتخصص ادرس جامعه تاني بتخصص جديد ومختلف تماما عن اللي انا كنت بدرسه. وده هيكون موضوع الفيديو
الفيديو الجاي او فيديو من الفيديوهات الجايه ان شاء الله ان انا هتكلم معاكم عن انا بدرس ايه وايه التخصص، وهدخل لكم اكتر في موضوع الجامعه وتفاصيلها والقبول وازاي جيت والفيزا والحاجات دي كلها. بس انا عايزكم كده يعني تخمنوا لي زي ما خمنتوا في اخر فيديو، يعني انا عجبتني صراحه تعليقاتكم. عايزكم تتوقعوا كده انا بدرس ايه. انا عشان اسهل لكم الموضوع بعيدا تماما عن مجال الطب، انا بدرس في مجال جديد تماما وحاجه الحمد لله انا مبسوط بيها جدا، وحاسس ان ده المجال بتاعي واللي انا شايف نفسي فيه. بدل ما كنت ماشي في 3 طرق، لا انا همشي في طريق واحد وهركز فيه اكتر. ومستني تعليقاتكم، واللي هيخمن الكورس صح اللي انا بدرسه هحط برضو اسمه في الفيديو الجاي ان شاء الله. بس الاهم بقى يا جماعه ما تنسوش تتابعوني على الانستجرام والفيسبوك، علشان انا ما كنتش اكتف عليهم بقالي فتره ولا كنت بنشر لكم عليها حاجات، عشان ما كنتش لسه اعلنت ان انا جيت بريطانيا. بس من اللحظه دي ومن النهارده انا بعلن ان انا خلاص هنزل بقى ريلز وفيديوز وبوستس وصور وحاجات كتيره يعني جدا، هخرب الدنيا على الانستجرام والفيسبوك. فاللي مش هيتابعني هناك هيفوتوا كتير. وعايزكم يا جماعه اهم نقطه تكتبوا لي برده في التعليقات انتوا محتاجيني اتكلم عن ايه في الفيديوهات الجايه في بريطانيا. مثلا عايزك يا ادم تتكلم عن الشغل، السياحه، كذا، المواضيع اللي انتوا عايزين نتكلم عليها. حتى لو في تفاصيل صغيره عايزيني احكي عنها مفيش اي مشكله، وهتكلم ان شاء الله على كل الفيديوهات او المواضيع اللي انتوا هتذكروها لي في الكومنتات. مستني تعليقاتكم، ويلا سلام عليكم.